ازيكم يا شباب. الحلقة النهاردة هنتكلم على تمرين نقدر من خلاله نطبق تطبيق مباشر على معادلات حركة الأجسام في خط مستقيم بعجلة ثابتة. يا ريت تراجع الحلقات اللي هتظهر على اللينك هنا قبل ما تتابع معانا الحلقة. لو عندنا طيارة بتهبط على مدرج للطيارات، وأول لما عجلتها لمست الأرض كانت سرعتها 63 متر على الثانية. أولا عايزين نحسب التسارع. التسارع اللي انتوا شايفين اللي ليه رمز A وبيسمى acceleration. طيب لو توقفت تماما عن الحركة واللي هي الطيارة طبعا خلال ثانيتين. تاني حاجة كم هي إزاحة الطيارة لحد ما وقفت على اعتبار إن نقطة هبوطها دي هي نقطة الأصل. يعني عايزين نعرف إيه هي الإزاحة اللي الرمز زي ما اتفقنا دلتا إكس وبتسمى displacement. وخلي بالك إن هو بيقول لك إن نقطة هبوطها هي نقطة الأصل أو نقطة البداية. دلوقتي ممكن توقف الفيديو وتاخد وقتك حل التمرين وبعدين كمل الفيديو عشان تشوف الحل الصحيح. طيب قبل ما نحل المسألة محتاجين نفتكر مع بعض معادلات الحركة ونفتكر كل رمز بيفكرنا بإيه. لما نيجي نشوف المعادلة الأولى بتقول لنا إن في إكس إف اللي هي السرعة النهائية بتساوي في اكس اي اللي هي السرعة الابتدائية زائد اي اكس اللي هو التسارع في مضروبة في الزمن. طيب المعادلة التانية بتقول لنا ان الاكس اف اللي هو نقطة النهاية ناقص اكس اي اللي هي نقطة بداية. طبعا هنا الاف يعني فاينل والاي يعني انيشال هو النهاية والبداية. في نص بتساوي نص في في اكس اي قلناها فوق في اكس اف في الزمن. طيب بقية الرموز احنا كنا قايلينها فنقول المعادلات سريعة. يبقى عندنا برضو اكس اف ناقص اكس اي بتساوي في اكس اي في التي بلس نص اي اكس مضروب في تي تربيع. المعادلة الرابعة ان في اكس اف تربيع بتساوي في اكس اي تربيع زائد 2 مضروبة في التسارع في كله على بعضه الاكس اف ناقص اكس اي. احنا عايزين نحدد انهي معادلة في دول اللي هنقدر نستخدمها عندنا في المسألة عشان نحل المسألة. فطبعا محتاجين ان احنا نعيد تاني ونبص على المعطيات اللي عندنا. هنلاقي انه قال لنا في التمرين ان السرعه الابتدائيه للطياره اللي احنا هنقول مع بعض اسمها في اي في انيشال بتساوي 63 متر على الثانيه. طيب وفي الاخر لما نيجي نشوف الطياره سرعتها لما تقف هتبقى وقفت على يعني وقفت تماما انتهت يعني يبقى السرعه بتاعتها 0 متر على الثانيه. طيب مدينا برضو الزمن اللي هو التي بيساوي 2 ثانيتين. طيب علشان بقى نجيب التسارع او العجله اللي هي الايه رمز الايه نجيبه بانهي معادله في اللي فوق. لما نيجي نبص في المعادله الاولى احنا الفي اكس اف موجود عندنا الفي اكس اي موجود عندنا التي موجوده. الحاجه اللي ناقصه تبقى الايه. لما نيجي نبص في الباقي هنلاقي ان احنا مثلا في المعادله الثانيه ما عندناش الاكس اف ولا عندنا الاكس اي فبالتالي انا عندي مجهولين. نفس الموضوع في اللي تحتيها نفس الموضوع هنلاقيه في اللي تحتيه فبالتالي بديهي انا اختار المعادله الاولى. طيب هنكتب المعادله مع بعض سريعا ونعوض بالقيم اللي عندنا. فهنقول في اكس اف اللي هي السرعه النهائيه بتساوي في اكس اي السرعه الابتدائيه زائد التسارع مضروب في الزمن. لما نيجي نعوض هنلاقي عندنا في اكس اف كام؟ بصفر بيساوي 63 زائد اي اكس المجهول اللي احنا عايزين نجيبه اللي هو التسارع مضروب في ثانيتين. لما نيجي عايزين نعرف طبعا هنا الاي اكس بكام نحطها لوحدها ننقل ال 63 الناحية التانية
تبقى تدينا سالب 63. ال اكس مضروبة في 2، علشان اخلصها من الاتنين بقسم الطرف التاني على 2. ببساطة جدا هنلاقي ان المعادلة في الاخر هتدينا سالب 31 وكسور طبعا، بس بالتقريب بتبقى 31 متر ثانية تربيع. فاحنا كده قدرنا نجيب التسارع او العجلة اللي هي ال اكس تساوي سالب 31 متر على الثانية تربيع.